السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. اليوم جبت وصفه الصابلي بمقادير بسيطه جدا. اذا كما كنت لاحظوا عندي الفرينه تقريبا 400 غرام، عندي 200 غرام سكر، 200 غرام مارغرين، هنا عندي 25 غرام مسحوق الحليب، عندي 2 بيضات، عندي لافاني، وعندي ساشيه وحده خماره تاع الكاطو. اذا نبداو على بركه الله. ندير المارغرين الاولى مع السكر مع البيض. غادي نديرها بسرعه عاليه مده 10 دقائق. درك نضيفو باقي المكونات كاع. فاني، ونخليها غير على السرعه الاولى حتى تسلم وتولي العجينه طريه. نبدا نتحصلوا على هاد العجينه، لاحظوا طريه. خليها شويه ترتاح، نمشي نوجد باش نبسطها ونورقها ونقطعها للقطع اللي بغيتهم، يعني الاشكال كيما بغينا. الاشكال غادي تشوفوا الاشكال اللي غادي نختارهم. اذا هو الشكل الدائري العادي نتاع الصابلي اللي نعرفوه. نجي نبسط العجينه. انا اختاريت هذا المول، لاحظوا تاع الصابلي. نمشي هكا بالعقل غير السياس حتى نكمل كاع العجينه. نمشي نوجد الصنين ندهنه باش نحط هاد المقاطع. دروك نجي ندخل الصينيه للفرن، يكون درجه حراره 170، يطيب تقريبا واحد ربع ساعه ونعاودو نرجعو. الان نروح لمرحله التزيين. نتمنى وصفه اليوم تكون نالت الاعجاب نتاعكم وتجربوه، وما تنساوش ترك تعليقات. والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله. مع السلامه.